استخدمنا الحقيقة كوماتسو الفترة الماضية من أفضل المعدات. عبد اللطيف جميل غني عن التعريف بالنسبة لنا احنا كشركة، الثقة فيهم بلا حدود، متابعتهم مع العملاء يعني الحقيقة يشكرون عليها، اللي نشوف حرص الزملاء جميعا يعني على رأسهم الأخ حسن محمد عبد اللطيف جميل والشباب جميعا، يعني زياراتهم متابعتهم من أعلى مستوى إلى الجميع وهم كلهم فيهم خير، يعني نشكرهم. وكوماتسو غنية عن التعريف، استخدمناها لسنوات طويلة جدا. أشكر عبد اللطيف جميل على السبورت اللي قاعد يعطوناه، خلفهم كذلك كوماتسو يعني شركة اليمامة تعد من أول الداعمين شركة كوماتسو في المملكة السعودية، ونطمح أنها تكون يعني شركة زي ما يقولون شريكة على المدى الطويل.